السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، طلاب الأول والثاني متوسط. الحمد لله تم إكمال سلسلة شروحات منهج الأول متوسط والثاني متوسط. بالنسبة لطلاب الأول متوسط المقبلين على الثاني، راح تلقون الفيديوهات مال منهج الثاني متوسط كاملة بنفس الطريقة اللي تعودتوا عليها على قناتنا على اليوتيوب. أما طلاب الثاني متوسط فإن شاء الله بدينا بسلسلة تصوير منهج الثالث متوسط، المنهج الجديد. هذه واجد الفيديوهات اللي راح تكون على الفيديوهات مال الثالث متوسط عبر قناتنا على اليوتيوب الاستاذ طه حسين مدرس اللغة الانجليزية، وان شاء الله راح نضيف عليها امتحانات الكترونية، امتحانات تختبرون بها مدى فهمكم لهذه المواضيع. رابط هذه الامتحانات راح ننشرها عبر قناتنا على التليجرام اللي موجودة باسفل الفيديو في الوصف. خليكم متابعين ويانا.